بسم الله الرحمن الرحيم. يا رحمن يا رحيم يا رحمن. اي والله اي والله ما شاء الله. الله اكبر ما شاء الله. الله الله. ودعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. الله اكبر. جميل جميل. نعم يا شيخ محمد. احسنت برافو. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة. ما شاء الله جميل جميل. الله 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 اكبر الله اكبر ما شاء الله. وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. الله اكبر ما شاء الله. جميل جميل. نعم يا محمد. برافو برافو. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار. الله اللهم ارزقنا يا رب. اللهم اجعلنا منهم يا رب. الله ما شاء الله. كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل. وأتوا به متشابها. الله قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها. الله ما شاء الله عليك. نعم برافو برافو. الله ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. الله إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها. الله إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها. الله. فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم. الله نعم.
وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين. الله جميل ما شاء الله محمد ما شاء الله برافو. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه وما يضل به إلا الفاسقين. الله